للشهداء رحمهم الله جميعا، خط الشهيد بماء المسك أنوارا، وزفت الحور في الجنات مغوارا، بشرى الشهيد بدار العشق جنته، وينشر العطر ويسكن الروح في الجنات أكمارا، وينثر الدم للأوطان في فرح، وينشر العطر في الأكوان أزهارا. يا إخوة السيف في الميدان تجمعكم، عقيدة البدل للأوطان مدرارا، إن الشهادة عند الله مكرمة، وجنة الخلد للأحباب إيثارا. أما لأهل الشهداء خاصة لأخواتنا خونساوات فلسطين، إلى كل أمهات الشهداء أقدم هذه الأبيات. حييت يا أم الشهيد أصبحت في تغري نشيد، حييت يا أم الشهيد أصبحت في تغري نشيد، متأكن لو كان بالإمكان قدمت المزيد. يا أم إنك أمة لا ترضى عيش العبيد، هذا وليدك فارس أكبرته من زمن بعيد. يبقى الشهيد يمدنا بعزيمة أقوى من حديد، يا من رفعت رؤوسنا عاليا وسطرت تاريخا مجيد، هيا افخري بين النساء ورددي أنا أم الشهيد، هيا افخري بين النساء ورددي أنا زوج الشهيد. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله.